أهلا وسهلا فيكم وين ما كنتم. جولتنا اليوم حتكون بدمشق بالشام، وخلينا بهالفيديو نروح بجولة خفيفة لحديقة تشرين اللي هي تعتبر أكبر حديقة عامة بدمشق. بتمنى يعجبكم الفيديو، تفضلوا معنا.
واخيرا بتمنى يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا منه. اذا لسه مو مشتركين بالقناة لا تنسوا تشتركوا لتوصلكم الفيديوهات والمغامرات الجاية. دعمونا بلايك وشاركوا الفيديو ليستفيد منه اكبر عدد ممكن من الناس. واذا عندكم اي سؤال او استفسار عن هالبلد او عن السفر عموما اكتبوا لنا اياه بالتعليقات او تواصلوا معنا. وتحياتي لكم.